أخي المواطن والمقيم عند سماعها اتباع الآتي: 1. إذا كنت خارج المنزل فعليك لبس القناع إذا توفر لديك في تلك اللحظة، ثم اتجه رأسا إلى أقرب موقع آمن كالمباني والمحلات التجارية. 2. إذا كنت داخل المنزل فسارع إلى لبس القناع إن توفر، وقفل الأبواب والنوافذ، وقفل أجهزة التكييف ومراوح الشفط، واتجه إلى الأماكن الأكثر أمانا في المنزل، أحد زوايا المنزل أو الأقبية، واستمع إلى التلفزيون والمذياع وتعليمات الدوريات. 3. في تمام 4:15 عصرا ستنطلق النغمة الثالثة، وهي نغمة متصلة مستمرة لمدة 15 ثانية، وتعني زوال الخط. ويرجو الدفاع المدني من الإخوة المواطنين والمقيمين ملاحظة ذلك وعدم الانزعاج، وفي حالة الاستفسار يرجى الاتصال على الدفاع المدني تليفون 464 388 5، تليفون 464 388 5، مع تمنياتنا للجميع بالسلامة الدائمة.